السلام عليكم. هذا الفيديو هذا الاخوان باغي نردها على شي ناس كيقولوا لي حشومه كدير الفتنه، اتقي الله، راه هادشي اللي كدير فيه راه حشومه وعيب، فهمتوني؟ وانا بعدا الا كان شي كلام نابي، كلام خايب، كنطلب من الناس كلشي اللي كيشوفوني يسمحوا لي وكنعتذر لهم، الا الشعب الجزائري، الشعب هوكيستان الشرقية هو اللي كنلوح ليه هذا الكلام. اما الناس اللي ما عندهمش الجنسية الجزائرية كلهم يسمحوا لي، اما الجنسية الجزائرية كلهم الله ينعلمهم التصيله والفصيله والنقطة ورجع السطر. راه هذوك الناس عباد الله، راه هذوك الناس ولاد القحاب هوكيستان الشرقية اللي هي الجزائر جارة السوق الشرقية، راه هما اللي دايرين لينا مشكل من 75، راه هما اللي بداو. هذا راه غير توضيح، راه هما اللي بداو، راه هما اللي بداو ولاد القحاب بالفتنه. شوفوا غير الفقيه ديالهم، الفقيه الدراوي العنكير الخانز المصنن، الناس اللي قارين على الدين وكيفهموا في الدين كيهضروا بواحد اللغة ديال البساطة. اش كيقولوا؟ كيقول لك الدين دين يسر ماشي دين عسر. حتى اللي ولد القحبه بارك كتقول لهم الاخوان المغاربة بغيتينا ولد القحبه نديروا فتنة ضد جلاله الملك محمد السادس، والله ولد القحبه عمرها ما تكون لك. حنا راه الشعب الوحيد اللي عمره ما يدير انتفاضة ضد الملك محمد السادس. علاش؟ هذاك السيد الملك محمد السادس من اشرف خلق الله، من السلالة ديال الرسول عليه الصلاة والسلام. هذاك السيد درويش الله يعمرها دار، فهمتوني؟ وحنا راه مع الملك الى ان يرث الله الارض ومن عليها. راه حنا مع الملك محمد السادس حتى نهار يدينا الله سبحانه وتعالى. واش حنا ولاد القحاب بغيتو نتبعو تبون؟ يا ولاد القحاب اللي هو خاصو حليقي يجي لجامع الفنا، يا ولاد القحاب خاصو هذاك حليقي عندكم هذاك. ولا شنقريح البوال ولد القحبه اللي فقد الاهلية انه يكون ما عرفتش يكون قائد الاعلى ولا ما عرفتش كتسميو، هذاك راه خاصو يكون بارك غادي يديرو وسروالو طيحو وشاد وباين في سروالو، وتبون تا هو غادي سكران ولد القحبه غادي متمن. اجي ولاد القحاب تشوفوا البروتوكول الملكي كي داير، تشوفوا الملك سيدكم يا ولاد القحاب، وتشوفوا المغاربة سيادكم يا ولاد القحاب اللي كتضلوا تعايروا في الشعب المغربي، ها، وكتضلوا تعايروا في العيالات ديالهم، العيالات ديالهم يا ولاد القحاب. المراة المغربية والله العظيم هذه راه ماشي مجاملة، من احسن النساء اللي كاينين في العالم المراة المغربية. اجيو تشوفوا ولاد القحاب كتلقاها مسكينه صابره مع راجلها وعايشة وبخير، والمراة المغربية راه كتلقاها وكتلقاها خدامه في ميادين، راه هي واصله في ميادين كبرى يا ولاد القحاب، خدامه في الداخلية، خدامه في البوليس، خدامه في الجندارم، خدامه في مؤسسات ملكية. هذه المراة المغربية يا ولاد القحاب اللي كتضلوا تعايروا. سيروا شوفوا حالاتكم نتوما يا ولاد القحاب، يا الجزائريين، يا ولاد القحاب، يا المثليين. شوفوا الخريطة المغربية خلعاتكم، الخريطة المغربية يا ولاد القحاب خلعاتكم، فما بالكم الا بانت لكم القوات المسلحة الملكية. وانا النهار الكبير ديالي هو انني نشوف الحرب يا ولاد القحاب، ونشوف القوات المسلحة الملكية داخله على القحبه امكم، ونحيدوا للزمن بكم هذيك اضرار وبشار وتيندوف، نجيبوا هذاك الزامل ديال بنو بطوش، ندخلوا الزامل بو هنا يمشي للمحكمة العسكرية، وهذاك الراضي الليلي تا هو ولد القحبه يمشي للمحكمة العسكرية، ونجيبوا دوك الصحراوه ولاد القحاب اللي داصرين اللي كيقول لك الصحراء ماشي مغربية، تا هما يا ولاد القحاب، ونديو لطبون امكم، حيت الصحراء الشرقية راه كلها مغربية بوثائق فرنسية اسبانية، الصحراء الشرقية راها مغربية يا ولاد القحاب.